الله وبركاته. معكم محمد سلام كي. اليوم شباب راح نلعب بشخصية الفتاة نجربها، راح نلعب روماتها أنا وأخي الذئب الوحيد. لكن شركة غريبة، انتوا عم تسمعوني، ليش شلتوا طلقة الراس من هون؟ وين الذئب الوحيد؟ بدي ألعب ذئب الوحيد طلقة راس، مش غير ذئب الوحيد عادية. ما تنسوا زر اللايك والاشتراك ويلا نبدأ. أول ما ندخل هو بس للتحماية، النتيجة حتكون للخمسة. رح نلعب خمس مباريات، ثلاث مباريات، وراح نشوف مين الربحان فيهم. أول ماتش يا شباب، صور عندك نسر الصحراء، كتير هيك نسر الصحراء، نسر الصحراء حر. ولا اتش يا جماعة، ولا اتش. ويلي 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 اويلي، اطلعوا من عليك الأمان. الفنان من الآن الواد رح يجي من هون. ورا ثلجة. أنا لما أصور فيديو دغري دغري بقلب هاكر. شو ينقي جواد؟ شو بدي ينقي جواد؟ خيي اسمه جواد، وفي عنده قناة اسمه مستر أم، مستر point J، مستر point JK 313، صح؟ اه صح. طبعا headshot. الله، شوف الآن مثبت على الراس. 3-0 مستر MK. شباب شخصية البنت مو حلوة شوي، يعني مش حلوة، يعني بتضايق من اللعب والله. واطي ظهرك. شباب شفتوا اللي صار؟ صبت 3 هدات ما انحسبوا ولا ما انحسبوا، بس حسبت كم وحدة. ينقي له، شو ينقي له؟ له سيفي، لعب فيها سيفي، مش لعب فيه. تفضل هلا بيلي مش لاعب فيه، هلا بيلي ما لعيونكم. لعيونكم يا شباب، لعيونكم. شو حساسية؟ فكرتها بتغيري، بقول شوي. وين؟ يلا وينك؟ يوزط الله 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 يا جماعة، 1-0، 1-0 يا جماعة. يلا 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 يلا، حط رجل، حط رجل. 1-0 للمنتخب البرازيلي. والآن نبدأ الجولة الثانية. 3 2 1 جو، يلا نبدأ. نسر الصحراء، نسر الصحراء يلي بيحر راسي يا ابن له. المهم ما تصغر لك أنا، يعني أنا عمري 13 سنة، عم حاول أصير يوتيوبر بأقل من 3 سنوات. جيت وأنا واصل. لا معلق، معلق، علق عندي التليفون. بس ما اسمع، بس ما اسمع. يلا. الله الله الله. ايه full headshot، ما صبتش ولا طلقة اصفر. ده دمج دمج ولا. هيا. لا لا صاحبي دمك. الله 188. اديت الدم 617 و117. يا دراجونوف. بحب في دراجونوف، مش لاعب في دراجونوف. جوات دراجونوف شباب. لك هو كان في عنده تليفون، هو كان عنده تابلت، يعني كان هاكر دراجونوف. انا 14. عبي دم، عبي دم، عبي دم، عبي دم يا جواد. انا عبي دم. طفل قفة البعبع. يلا انا طلعت. يلا ورجيني مهاراتك الممهرة. الله الله الله، قدرت تدمج 1001، 1001، 1001. جواد 120. حلو حلو. طلعت دراجونوف 120. كان زمان انت زمان من هيك شوت. لا علق. يلا هاي بعد طلقة. شو انت بتطلع؟ انا شو بدلنا مطارح؟ بدلنا مطارح يا جماعة. عم يطلع يا جماعة. عبي دمك. عبي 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 بتخاف. عبي عبي بتخاف. يلا بلش. لا لا تطول في المعركة. ايوه من الأول. صرت مدمج 105، قصدي 1385. عفوا يا شباب، قلت 100 بالغلط. يو اسلحته، لكن اسلحته بس انا راح استغل الوقت اعمل هيك. دمج دمج. عبي عبي الدم، عبي الدم، الدم. هوب، علق علق معلق معلق عندي. موتنا. يلا حلو حلو حلو. ارفع لك القبعة يا جواد. علقت عندي. لا عادي عادي، انه الايفون بيعلق بشكل ضروري. بس اسمع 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 اسمع، تقتلنيش. بس عم شوف شغلي بس. يلا وينك؟ اسمع اسمع شوي، اسمع وين اقول لك انت. بدل مطارح انت روح على منطقتك، انا بروح على منطقتي. يلا يلا بلش، يلا بلش. 106 صبته، صبته 106 يا جماعة. لعب لعب لعب. هلا انا 4، انا في الصحراء. شو جاهز؟ راح ينفرم يا جماعة. انه مستر MK الفنان. تقريبا حضلي على skin الفتاة، انا بحسن الان. شو شو بلش؟ الله، حلو حلو حلو. راح يربح يعني، بس هو تدريب ندربه شوي. يلا الجولة الثالثة، 9 دقايق. النص الأول كتير، بدها 10 دقايق. يلا يا جماعة، يمكن ما ينزل الفيديو كمان طولنا. هلا بدي اخلص المعركة بسهولة يا جماعة. 2-0 لا إليه، هو صفر. يا نقي نقي يا جواد، نسر الصحراء، اتيو، MP، دراجونوف، SKS، MP 5، AUG، ام يا زلمة اسلحته، زلمة اسلحته، خلص انت ربحان. بحب كثير. أريد نظرت للسماء اكتفيت بالبكاء. لا عب عب دم عب دم عب دم عب دم. لك لك عب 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 يا زلمة يا شباب، والله عم يقوص علي، عم يقوص على خيي، عم يقوص على خيي الوسطاني. الوسطاني يا جماعة، خيي الكبير هو بيلعب Free Fire. Headshot. لا حلو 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 حلو، عم تقوص علي؟ ضاع راسك اهو. إذا بدك فوت شوف، فوت شوف الفيديو 12 دقيقة، شكله مش رح ينزل الفيديو، بقى أنا متأكد إنه هو رح ينزل. أوب أوب أوب، ويلي ويلي ويلي، ولا شيء اللي ممنوع. ها؟ لك لأنك عم تلعب بالتليفون. اطلع وانا عليك الامن. انت في الالمان. امام صحراوي فانت تيري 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 تيري. اطلع اطلع على يمينك. بس بس اسمع، طالع طالع، اسمع عم تعلق كرمال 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 فاتح فيديو كرمال هيك. اسمع شوي يا واد انت مبين على فكرة. عمل لك هدف مبين. لا اسمع اسمع شوي، اسمع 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 شوي. وينك انت؟ يا بلش بلش صح ما عم تعلق. حلو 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 حلو، عم تقوص علي؟ نقي جواد ضد الأم شباب، هو لعيب بالأم بس أنا قد يا شباب، أنا قد بإجود. اطلع اطلع من هون، اطلع من هون. طب إذا بدك اي دمج حاله، دمج حاله يا جماعة. حلو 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 حلو. متقوص علي وجبتك. 1200 و400، 1241. لك انت فضلت يا جماعة، فضلت كل التعشيات على عشان عم تعلق. اي يا رب ما يهجم. ويلي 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 ويلي. يعني جواد حسن اللعبة بشكل جنوني. يعني انا هالفيديو بس نزلته بس كمان يتحسن اللعبة شوي. شيل ready يا جواد، كمان هلا ببلش بالغلط. تمام هيك بيكون بس شيء. خلصت الفيديو. ما تنسوا تحضروا like واشتراك، ويلا سلام.